السلام عليكم شباب، شخباركم؟ معكم علي. راح العب mod Dragon Ball. مثل ما تشوفون هاي النظارة مال Dragon Ball، طلعت Dragon Ball Z. هيك يدرون مال Super Saiyan وما شنو هذا مال ماجين بو. صورة ماكسيو جديدة. okay، لا، المفروض بوم غيرنا على كاميهاميها، بس يلا. اوه، البيضات ما طلعت لي، بس اهم شي. wow يا شباب، Super Saiyan ات جوجو هنا. صور هاي شنو من Super Saiyan؟ Super Saiyan ولا شي هذا، ما علينا. هذا طبعا مو تحول جوجو، هذا تحول ثاني، هذا Super Saiyan ثاني. Super Saiyan، لا، Super Saiyan عادي، Super Saiyan Kaioken، لا، Super Saiyan God، Super Saiyan Blue. هاي على اساس كرة Dragon Ball. والله اقدر استدعي شنرون بيها، نفس ما اتذكر انه يراد لك هيك ثلاث طوبات بهذا الشكل. يمكن اكيد اتذكر هيك تقول: هيا اخرج يا شنرون وحقق امنياتي الان. تبين ناخذ هاي، ناخذ لبس Dragon Ball، ناخذ هذا اللبس، صرنا جوجو. اصبر، ما وين قدراتي؟ okay، بو عادي، بس اهم شي صرت جوجو، بس مع الاسف انه ما يغير ولا ضربة. باعوا الخنزير ما يقتله ضربة واحدة. جاي جوجو بريالين، اقول اطلع. مثل ما تشوفون يا شباب، ال mod اشتغل كامل ولقيت هذولي بدربي. what؟ اصبر، اكتب /kill. صوت حولي. هاي شنو؟ اي مبارك ماتت. لا، هذا شنو؟ هذا Super Saiyan، والله ما ادري، بس والله ما ادري اي شي، بس عرفت بس شي واحد. تعالوا خل اراويكم شنو هذا واحد. pillager، تعال شوف، او villager. باعوا، 1 2 3. لا، تفشلت. لا، صار يطاني عودة. هاي العودة تطلع هيك يا صوت طق طق، بس تضرب شي. هاي بيضات Dragon Ball يا شباب، نجيب منه بعض ال Dragon Ball. شنو Dragon Ball؟ قصدي نجيب لنا بعض البيضات Dragon Ball. خلينا نتحول هاي الجوجو من جديد. Super Saiyan. دان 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 دان. ال mod خربان كنا يا شباب. صورة خل احاول الدنيا ليل واخذ لي night vision حتى اشوف. نقول هالليل اخذ لك night vision. لا، انا وين رحت؟ هو اول potion. يا هي نشوف باقي الاشياء. hello عمو حجي، ما ادري شو اسمه، نسيت شو اسمه. المهم بيكولو، هلا من قاتل فريزر هيك كان شكلي يا عمو الشايب. اي ذكرتها الشرير، بس صراحة شخصيات بريالين. ماجيمبو هذا، هذا ماجيمبو بالجزء الاول. اي سحابة الطائرة مالت جوجو. خذيني السحابة الطائرة، المفروض تطير، اسمها السحابة الطائرة، ما ادري. بس انا بس اريد القى على الاقل بيضة جوجو او فيجيتا. تأكد انه راح تطلع على الاقل وحدة من هذني، يا ضد جوجو او بيجيتا. صبروا، خل ادعس، اخذ لي اخذ بيضة واخذ هاي. يلا. بس اول شي راح ابدي من هاي. جاب هاي عدو، جاب عدو، مو عدو، قصدي بط عدو. اصبر، كان عليها دقمة. لا، فريزر، هذاك الشكل القبيح ماله. هذا اللي مسوي روحه بطل خارق، خدام وما ادري شنو مال خدمات. بس صراحة شخصيات بريالين يصدق. صورة، اجيب لك بيضة الثور العادي. بعدين شخصية بس بطلة دي توني حطيت من شخصية. اوه، هذا بطل. okay، صراحة شخصيات بريالين من جد. تسعة راويكم الشخصيات بريالين. wow، واحد هنا، نحط ثور. شخصيات بريالين راح يخسر قدام الثور. او بس يعني قاوم وضرب كم ضربة. هي صح ضربته قوية، ما ادري. خليك اكتب /kill واتحول على الدم. تعال قلوب، اكتب /kill. يلا، وينه؟ يو، هات ايش قد ضربته قواتها؟ خليك دم نص قلبي يا عمي. شكلها هذولي من دراغون بول العادية. والله قام هواي، شكله راح يقتلني. تصدقون؟ لا، مستحيل واحد يقتلني، راح يقتلني. بس هذا يعني هم دروا علي. اخ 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 اخ، يسمع صوتهم يتحركون. ال skeleton ما له داعي. طنن. صارت مو بريال، يعني صارت قوية، صارت ب3 ريالات. اوه، خلينا نشوف بطل المعركة. أحد يتدخل رجاء. okay، فاز هذا، يعني هذا من دراغون بول سوبر، بس اتوقع ما راح يفوز قدام عدو، يعني عنده ابو ثلاث عيون. بس هاي الساحرة ما اتذكرها، هاي المفروض مال لوفي، ما ادري شو اسمه. ذكر بس راس انها تطلع كيتش نفس الدقمة. اوه، بدأت تروح هاي. قول لي كانوا يدمجون نص قلب، يعني لابس دروع جوجو، نسيتها ما لابسها. خلينا نزعل سوبر سان. اوه، جلدهم. بس خلينا نشوف صدق ايش قد قوة ضربتي. اخ، اوه، صار الدنيا صبح. لا، لا تموتون. خلينا نشوف ايش قد قوة ضربتك. oh my god، طلع ب4 ريالات، مو ب4 ريالات، 10 ريالات. اهرب اهرب. والله طلع قوي، استهزأت بيه صراحة. طلع ب1,000,000 ريال وانا اقول بريالين. لا لا، لقوني. هو سريع، ما ادري، بس واضح انه هو اعمى، لا عنده ثلاث عيون. جربت كل البيضات، ما ادري. يتعاركوا، هذا كركض بيجيتا وظل يقول له ما ادري شني. بعدين بيجيتا كان يمزح وياه، بعدين استعمل قوته الحقيقية. يا اخي، وين جوجو وبيجيتا؟ اتذكر هم كانوا بال mode تقريبا. اتذكر هذا بيجيتا، واحد من هذولي. اجيب لي واحد من هذولي، لان يمكن هو جوجو. اعطاه بدال بيضة الثور العادي. الشرير ما اتذكره. اوه لا، ذكرتي من دراغون بول الجزء العادي، تاك هو وجوجو. مستر ساطانة وهذا اكيد يعني هذا. وهاي عمو شايب البزونة، ما ادري ايش قاعد قاتلين صراحة. هو هذا اللي خارق، لابس نظارات وحجاب. هذا جليدي تقريبا اتذكره. يعني شخصيات حلوة. وبس، وصلنا الفيديو. اتمنى عجبتكم هاي الحلقة، ادري كانها قصيرة، بس حطوا لايك، اشتركوا بالقناة وفعلوا جرس التنبيهات. وبس، سلام عليكم، bye bye.